غنبداو الفيديو الثاني اللي هو الفيديو متعلق دائما بالدرس ديال لو باراليلوغرام، درس المتوازي الأضلاع. إذا في هذا الفيديو هذا غنحاولو نديرو التتمة ديال هذاك التمرين التطبيقي التصحيح ديالو. إذا كنا وقفنا عند التمرين التطبيقي l'exercice d'application. هنا السؤال الأول اللي فيه soit ABC un triangle et le milieu de BC, le symétrique de A par rapport à I, donc tracer la figure. Et deuxièmement, vous allez justifier que le quadrilatère ABEC est un parallélogramme. والسؤال الثاني راه كان مطلوب فيه الإنشاء ديال واحد المتوازي أضلاع PQRS tel que PR égale 5 cm و QS égale 7 cm. إذا بالنسبة لهذا التمرين هذا، إذا أول سؤال، إذا قلنا أول شيء غنرسمو الشكل لا فيغور. Donc on va commencer par tracer le triangle ABC. إذا غنمشيو أولا هذاك المثلث ABC. إذا قمنا بالإنشاء ديال المثلث ABC. بعد ذلك غادي نحددو E اللي هي المنتصف ديال القطاع BC. إذا حددنا E بحيث E هو منتصف القطاع BC. ثالث حاجة غادي نرسمو E المماثلة ديال A بالنسبة ل E. إذا نشأنا E المماثلة ديال A بالنسبة للنقطة E التماثل المركزي لا سيميتري سونترال اللي شفنا في الدروس السابقة. إذا بعد ذلك غنرسمو الرباعي ديالنا اللي هو ABEC، وبالتالي كنحصلو على الشكل ديالنا اللي هو الشكل ديال السؤال الأول. بالنسبة لا دوزيام بارتي اللي هي لا جوستيفيكاسيون ديال بأن ABEC هو متوازي أضلاع. دونك on va justifier que ABEC c'est un quadrilatère اللي هو un parallélogramme. دونك هنا باش نبينو بأن رباعي متوازي أضلاع كاين طريقتين لحد الآن كنعرفو طريقتين، إما بالطريقة ديال التعريف خصنا نبينو بأن الأضلاع المتقابلة متوازية، أولا باستعمال الخاصية العكسية ديال القطرين اللي هي لا بروبريتي ريسيبروك ديال لي دياغونال. إذا في هاد الحالة حنا غنستعملو الخاصية ديال القطرين. إذا on a ABEC est un quadrilatère et AE et BC sont ses diagonales. بأن عندنا الرباعي ABEC وعندنا بأن AE و BC هما القطرين ديال هاد الرباعي هذا. إذا باش نبينو بأن هاد الرباعي متوازي أضلاع خصنا نبينو بأن هاد القطرين هما نفس المنتصف. دونك ديجا عندنا في المعطيات ديال التمرين بأن E هو المنتصف ديال BC. إذا خصنا نبينو بأن E هي المنتصف ديال القطر الثاني اللي هو AE. إذا هنا E est le milieu de AE. علاش؟ pourquoi؟ car E est le symétrique de A par rapport à E. لأننا كنعرفو بأن التماثل المركزي بالنسبة للنقطة إمتى كيكون عندنا نقطتين متماثلتين بالنسبة لواحد المركز التماثلي إلا كان هذاك المركز التماثلي كيمثل المنتصف. إذا مادام أن E هي المماثلة ديال A بالنسبة ل E، فإن E غتكون بالضرورة المنتصف ديال القطعة AE. إذا E فهي المنتصف ديال القطر الثاني اللي هو AE. دونك لي دياغونال AE et BC ديال هذاك الرباعي هذا ABEC عندهم نفس المنتصف، وبالتالي حسب الخاصية العكسية d'après la propriété réciproque des diagonales، alors ABEC est un parallélogramme. دونك بينا بأن الرباعي ديالنا ABEC فهو متوازي الأضلاع باستعمال الخاصية ديال القطرين العكسية. بالنسبة للسؤال الثاني، إذا عندنا خصنا نرسمو واحد المتوازي أضلاع سميتو PQRS بحيث المسافة PR كتساوي 5 سنتيمتر والمسافة QS كتساوي 7 سنتيمتر. إذا باش نشأو هذا الرباعي هذا متوازي الأضلاع شفنا ديجا الطريقة ديال إنشاء واحد الرباعي متوازي الأضلاع باستعمال القطرين، لأن هنا المعطيات اللي عطاونا الأضلاع اللي عطاونا فهي عبارة عن قطرين وإن ليس بأضلاع ديال المتوازي الأضلاع. إذا غنحاولو أول حاجة on va commencer par tracer la première diagonale. غنشأو القطر الأولاني اللي هو QS، ثم غنحددو المنتصف ديالو. بعد ذلك
غنرسمو تراسي لا دوزيام دياغونال بي ار تيل كو بي ار و كيو اس اون لو ميم ميليو، يعني غنشوفو القطر الثاني بي ار بحيث يكون بي ار و كيو اس عندهم نفس المنتصف، يعني غناخدو المسافة اللي هي 5 سنتيمتر ونقسموها على جوج، ونفس المسافة خصها تكون من هاد المنتصف ل A ونفس المسافة من هاد المنتصف ل B. بعد ذلك غنحصلو على واحد الرباعي اللي هو الرباعي بي كيو ار اس اللي هو رباعي متوازي الله حسب الخاصية العكسية ديال القطرين ديال متوازي الأضلاع. هنايا يعني غنلقاو النتيجة الأخيرة ديالنا اللي هو رباعي متوازي أضلاع. وشكرا، وفي الفيديو يعني الجاي إن شاء الله غنشوفو الفقرة الثالثة المتعلقة دائما بهذا الدرس ديال متوازي الأضلاع.